امرأة كندية تدعى تريزي فولي عاشت لأكثر من 25 سنة بين أمريكا وكندا وفرنسا. تعمل كاستشارية في مجال العقارات. تزوجت من دونالد هيدفيلد الذي يفترض أن يكون كنديا أيضا. أنجب الطرفان طفلين وعاشا حياة عادية حتى اليوم الذي هرب فيه مسؤول روسي نحو أمريكا وكشف عن شبكة كبيرة للجواسيس الروس. فالمرأة الكندية تريزي فولي ليست إلا جاسوسة روسية تدعى إلينا، وزوجها دونالد هو الجاسوس الروسي أندري بيزروكوف. عاد الطرفان إلى روسيا بعد الكشف عنهما في صفقة تعد أكبر عملية تبادل بين روسيا والولايات المتحدة منذ أيام الحرب الباردة. لكن الصدمة الحقيقية كانت لأولاد إيلينا الشابين، فقد كانت ماهرة لدرجة أنها أخفت هويتها عن أولادها لأكثر من 20 سنة، ولولا تعرضها للخيانة لما تمكن أحد من كشف هويتها حتى يومنا هذا. إيلينا فافيلوفا، الجاسوسة الأم. ولدت إيلينا في 16 من نوفمبر عام 1962 في مدينة تومسك الروسية. تعلمت اللغة الألمانية في سن مبكرة من طفولتها، وفي شبابها درست الباليه والموسيقى والصحافة. في عام 1980 بدأت دراسة التاريخ في جامعة ولاية تومسك، وهناك تزوجت من زميلها في الجامعة أندري بيزروكوف، وانتقلت معه إلى موسكو لبدء تدريبهما كضباط استخبارات، حيث تم تجنيدهما من قبل الكي جي بي في برنامج سري للغاية. ليقضي الزوجان سنوات في التدريب معا قبل إرسالهما إلى كندا والولايات المتحدة. شمل التدريب ساعات طويلة في دروس اللغة لتقليد اللهجات المحلية وكيفية التهرب من المراقبة والتشفير والتدريب البدني وغير ذلك من أعمال التجسس. كما عاشت هي وزوجها في منزل ريفي خارج موسكو يشبه منازل الأمريكيين، وذلك للتعرف على الحياة الغربية والتأقلم معها. وعندما انتهى تدريبهما سافر الزوجان بشكل منفصل في أواخر الثمانينيات نحو الغرب، وهناك التقيا مجددا عن طريق الصدفة وعاشا قصة حب جديدة، ثم تزوجا للمرة الثانية باستخدام أسماء وهويات جديدة، حيث يتحدث الطرفان الإنجليزية بطلاقة، لكن اللهجة السلافية كانت ملحوظة على إيلينا التي ادعت أنها من أصل كندي فرنسي لتفسير طريقة تحدثها. وعملت في كندا كوكيل عقارات، بينما كانت ترسل باستمرار رسائل مشفرة منتظمة إلى المراقبين في موسكو. وبقيت على هذا الحال حوالي 25 سنة حتى اليوم الذي تعرضت فيه للخيانة وألقي القبض عليها. الخيانة العظمى. في عام 2010 هرب الروسي ألكسندر بوتوييف نحو أمريكا، وهو عقيد سابق في جهاز الاستخبارات الخارجية الروسية. وبعد أيام من لجوئه إلى أمريكا تمكنت السلطات الأمريكية من تفكيك شبكة كبيرة من الجواسيس الروس، وكان من ضمن هذه الشبكة إيلينا وزوجها. فيما بعد أدين ألكسندر بوتوييف بتهمة الخيانة العظمى، وحكم غيابيا بالسجن لمدة 25 سنة، وتم سحب الجنسية الروسية منه، كما جرد من رتبته وجميع الأوسمة التي حصل عليها. كشف ألكسندر بوتوييف للأمريكيين آليات تمويل العملاء الروس وكيفية تواصلهم مع الاستخبارات الروسية. وبعد القبض على إيلينا وزوجها بيزروكوف في بوسطن كجزء من المجموعة التي احتجزها مكتب التحقيقات الفيدرالي، ليتم ترحيلهم في نهاية الأمر إلى روسيا في عملية لتبادل الجواسيس بين الروس والأمريكيين. وكان من أكثر المصدومين مما حدث هما أليكس وتيم، ابناء إيلينا البالغين من العمر آنذاك 16 و20 عاما، واللذان كانا يعتقدان أن والديهما من أصل كندي، ليكتشفا في نهاية الأمر أنهما من روسيا. بعد عودة الوالدين إلى روسيا تمت دعوتهما إلى الكرملين للقاء فلاديمير بوتين الذي كرمهما بوسام وطني. يعمل بيزروكوف الآن كمدرس في جامعة موسكو وكاستشاري في شركة نفط. أما إيلينا
بدأت العمل كاستشارية في إحدى الشركات المملوكة للدولة. ومن الأمور الغريبة التي اعترفت فيها إلينا فيما بعد أن عملها لم يكن يشبه ما يحدث في أفلام جيمس بوند وغيره. وبالرغم من أنها تدربت على الكاراتيه واستعمال الأسلحة، إلا أنها لم تضطر لاستخدام العنف، وقالت أن الأمر الوحيد الذي يحتاجه الجاسوس هو الثقة بالنفس. وقالت أيضا أن مجال عملها كان روتينيا ومملا في معظم الأحيان. في مايو عام 2019 نشرت إلينا رواية بعنوان امرأة يمكنها الاحتفاظ بالأسرار، كتبتها بالاشتراك مع أندري برونيكوف، أحد المحاربين القدامى في القوات الخاصة. تعيش إلينا حاليا في موسكو وتعمل على كتابة المزيد من الروايات. فما رأيك بقصة إلينا؟ وكيف ستكون ردة فعلك لو كنت مكان أحد أولادها؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.